صباح الفل عليكم، اخباركم ايه؟ النهارده هنتكلم في موضوع بعيد عن الطبخ. احنا قلنا قبل كده القناه بتاعتنا متنوعه بتشمل موضوعات كتير جدا. فان شاء الله الموضوع بتاع النهارده كده يعني يصيب الهدف زي ما احنا بنقول. انا يعني مش طالعه اتكلم في الموضوع ككلام وخلاص، لا انا بوجه رساله للمجتمع. وبوجه رسالة معينة للناس اللي هم عندهم فيديوهات على اليوتيوب وعندهم نسبة مشاهدة عالية جدا، ان هم يطلعوا يتكلموا في الموضوع اللي انا هتكلم فيه ده، عشان نعمل توعية للمجتمع، عشان رفقا بالناس اللي انا هتكلم عليهم دلوقتي، او المرض المعين اللي انا هتكلم عليه دلوقتي. وانا بقول ان هو مرض لان هو فعلا مرض ملناش دخل فيه بيه خالص. كاحنا بشر ملناش اي يد فيه، ده حاجة ربنا اللي خلقها وربنا اللي عاملها، مش انا ولا انت. فعشان كده انا بستغرب ان احنا ليه بنتنمر وليه بنستخف وليه بنعمل الحاجات اللي احنا بنعملها دي. انا النهارده هتكلم على التحول الجنسي من ذكر لانثى والعكس. الناس دي بتعاني معاناة غير طبيعية من اول ما بتتولد لغاية ما بتموت. انا الموضوع ده لما حبيت اقرا عنه عشان اتكلم عنه، لقيت ان الموضوع كبير قوي، الموضوع اكبر من ان انا اتكلم فيه، عايز اطباء يتكلموا فيه. لا هتكلم عليه فيه من الناحية الطبية ولا من الناحية الدينية، انا احب اتكلم عليه من الناحية الانسانية والاجتماعية ونظرة المجتمع فقط. احنا عايزين نعمل توعية للشباب، وللفتيات وللأطفال للناس كلها، ان احنا نتعامل مع الناس دي طبيعي. الناس دي بتعاني من مشاكل رهيبة. الناس دي يعني انا النهاردة مثلا مش عايزة ابقى ذكر فهبقى ذكر، عايزة ابقى انثى هبقى انثى. الناس دي بتخضع لعلاج هرموني لمدة سنوات طويلة، لعلاج نفسي لمدة سنوات طويلة، وبعد كده بيخضع للعمليات. وفي منهم ما بيخضعش للعمليات لان بيبقى عنده مشاكل تانية، فما ينفعش ان هو يعمل العملية دي. فتخيلوا كم التعب النفسي والمعاناة والحالة اللي هو بيمر بيها طول عمره من اول ما بيتولد لغاية ما بيموت. في ناس بتوصل للانتحار. انا شايفة المجتمع كمان بيتعامل معاه بسخافة وبتنمر، مع اني انا قلت في الاول ان ده مرض وخلقة ربنا، فما ينفعش ان احنا نتريق عليها ونتنقر عليها. انا حابة اني انا اقول ان لازم يبقى فيه توعية اكتر من كده لينا احنا كمجتمع، ان احنا نتعامل مع الناس دي ونقبل الناس دي بوضعها، لان الوضع ده مش هيتغير، لانه ده مرض فهيفضل موجود العمر كله. فكفاية الناس دي المعاناة اللي هي بتعانيها، فمش ناقصة لما تخرج للمجتمع ان احنا نكرهه نفسه، نخليه يعني نقول له هو انت يعني استغفر الله العظيم، نقول له انت مخلوق غلط، لا انت مكانك مش هنا. انا بستغرب على المذيعين اللي بيعملوا حوارات مع الناس دي. والله انا كمشاهده بتفرج بقول ازاي الشخص المريض ده وافق انه يتسال الاسئله السخيفه دي من المذيع. الحوار بياخد شكل مش ظريف خالص في الحوار، في الكلام، في الطريقه، في الاسلوب، حتى طريقه السؤال يعني سخيفه. تحس ان هما يعني انا مش عارفه اقول ايه، بس انا بحس انه بيتنقور وبيتريق وطالع يعمل نسبه مشاهدات وطالع يعمل ترند لنفسه وطالع. وبستغرب ان الحاله المرضيه دي وافقت ازاي ان هي تقبل الكلام ده والطريقه والاسلوب. ورجال الدين، بعض رجال الدين طبعا مش كلهم، عشان خاطر بحس ان هم بيختاروا ناس معينه بيتكلموا برضو بطريقه مش ظريفه على الناس دي. انا واحده من الناس لما كنت طفله كان الكلام دايما يتقال لي على الناس دي ما تقربيش من الناس دي، الناس دي يعني بمعنى اصح منبوذه في المجتمع، الناس دي خافي منها، الناس دي هتاذيكي. لما كبرت حسيت وقريت وشفت الناس دي، حسيت ان الناس دي بتعاني معاناة غير طبيعية، انت لا هتدركها ولا انا هدركها، احنا مش هنحس بيها. بس هقول لك على حاجة، انت لما يكون فيك عيب، ماشي كلنا فينا عيوب طبعا، لما يكون فيك عيب او فيك حاجة معينة، عجز معين، اعاقة معينة، زي ما بتقول ما بحبش حد يتكي على الجرح، لان لما بيتكي على الجرح بينزف زي ما بيقولوا بالبلدي كده. فانت طول الوقت بتتكي على الجرح لغايه ما ينزف عنده، لغايه ما توصله لمرحله الانتحار. وسيادتك انت استفدت ايه؟ خدت ذنوب، تروح فين من ربنا ومن حسابه ومن عقابه، وانت كبني ادم ليه ما حسيتش بالبني ادم اللي زيك؟ فانا يعني طالعه اتكلم من الناحيه الاجتماعيه بس، ومن النظره الاجتماعيه والانسانيه للناس دي. انا حابه الناس، بقول اليوتيوبر اللي بيدخلوا كل بيوت الناس، اللي هم اكتر المشاهدات اكتر من التلفزيون والراديو والكلام ده كله، الناس دي تقدر فعلا تعمل فيديوهات توعية، ان احنا نغير نظرتنا في المجتمع للناس دي، يعني احنا نتعامل مع الناس دي بصورة وبطريقة انضف وانقى من كده. لان الموضوع بقى اوفر، الموضوع زاد عن حده. الناس دي فعلا كترت في المجتمع، الناس دي مش فئة بسيطة على فكرة، في عدد موجود معانا، يعني في عدد موجود في مصر وفي الدول العالم كله. الناس دي جزء مننا تمام وعايشين، ممكن يبقى اختي، ممكن يبقى اخويا، ممكن يبقى حد قريبي، تمام.
فانا مش عارفه اقول ايه اكتر من كده، او مش حابه ان انا اقول اي حاجه اكتر من كده، غير ان احنا نعمل فيديوهات توعيه للناس، بحيث ان احنا نتقبل فكره تغيير الاخر او الجنس الاخر ده، لان هو ده، واتعامل مع الموضوع ده على اساس ان هو فعلا مرض، لان هو فعلا مرض ملناش اي علاقه بيه خالص. ده هرمون في المخ بيتولد بيه او بيتغير بعد فتره من ولاده الطفل، فاحنا ملناش دعوه بيه اي خالص. الانسان ملهوش اي دخل فيه لا من بعيد ولا من قريب، فهو زيه زي اي مرض. فاتمنى ان احنا يعني رفقا بالناس دي، ان احنا نحترم الناس دي اكتر، ان نحتوي الناس دي، لان الناس دي زينا، والناس دي بتفضل تعاني لغايه ما بتموت حتى بعد التحول الجنسي. بس هو ده الموضوع ده، انا مش هطول اكتر من كده. يا ريت نعمل فيديوهات توعيه ان احنا نقبل الناس دي، والناس دي نسيبها في حالها زي ما بيقولوا، وبلاش كم السخافه والتنمر والنقوره. لان في ناس على فكره لو ما اتنقورتش وما استخفتش وما تنمرتش، والله ده مرض على فكره. هو التنمر والنقوره والحاجات دي مرض برضو زي المرض ده. فاتنقور على اللي بيربي شعره، واتنقور على اللي بيتشبه، اللي هو راجل وبيتشبه بالنساء، والنساء اللي متشبهات بالرجال. او دول الناس فعلا اللي احنا نتنقر عليهم ونتنمر عليهم من هنا لغايه بكره، ونقول لهم اصلحوا من نفسكم. مش لما واحد يربي شعر ما شاء الله ده انت قمر، ولما بنت مش عارفه تلبس ايه بسم الله ما شاء الله ده انت مزه، ده انت مودرن، تمام. ولما يجي حاله مرضيه زي الناس دي، اقعد اتنقر عليهم. ايه يا جماعه انتوا في ايه؟ المفروض احنا نفوق شويه. ولازم يبقى في فيديوهات توعيه بدل فيديوهات، معلش سوري، تحديات الاكل والروتين اليومي والكلام اللي هو مش هيفيدني بحاجه. دي اطلع اقول معلوم يا سيدي اعمل اللي انت عايز تعمله، تمام، براحتك انت حر. في وسط اللي انت بتعمله ده قول معلومه، قول نصيحه، قول حاجه المجتمع وانا كمشاهده استفيد منها. بس انا مش هتكلم في الموضوع ده اكتر من كده، والموضوع ده فعلا ليا فتره طويله قوي عايزه اتكلم فيه، وكنت حابه ان انا اتكلم فيه باستفاضه واكتر من كده وبمعلومات طبيه. بس للاسف لما قرات عنه حسيت ان الموضوع اكبر من ان انا اتكلم فيه خالص، لان الموضوع كبير جدا والموضوع صعب وشائك. بس هو ده اللي انا عايزه اقوله. يلا اشوفكم في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.